راني نطل هكا parce que ديك المهبوله جات. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. طليت عليكم بهذا الفيديو نتاع المهبولة مايا رجيل، كل مرة تخرج خرجة بخرجة جديدة. راهي سافرت وراحت لتركيا بعد اختها بعريس جابته خدمته بيديها ولا الله اعلم، راهي جابته تخلع بها اختها وامها واهلها. ربي يقدرك على فعل الخير وربي يقدرك اختي على مايا رجيل. والله هي اكثر تبهليل نتاعها اكثر بالبزاف، راهي تتبهلل في المواقع. والله لا فهمت est-ce que هذا الانسانة انسانه رزينه ولا عاقلة ولا مهبوله ولا تتبهلل على جالة الدراهم، الله اعلم. المهم خاوتي ما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا تبهليل نتاع مايا رجيل ولا نعود بعد قليل. يا ملايكة ملايكة، ما سكتش منك بنادم، ما سلك منك يا الغولة. احكي لي اصدق وش يجيب لك اليوم؟ انا نجيب كالعادة. انا جبت لهم عريس. شوفي بين قاعدة يخ عليا، c'est quoi؟ كل مرة راني نغزر في ال rétroviseur راني نخاف. بالك شحال عندي ملي préparé حطيتها في dressing واحد 15 jours ولا اكثر. نخلع ماما ما تفهم والو. اليوم نفاجئهم مع المفاجأة الكبرى. كل جابت البنتي من الترك جايين هكا تزوق في les stories وشريت les cadeaux وشريت الهدايا شريت وشريت خواتاتي ودرت لعبها وجبت ماشي بنتك انت مرفه، انت لاباس بيك ماما. ها يا ناس شوفوا. ماما المفاجأة من عند حبيب تفاحة، جبت لك بوبون تاع هيلو كيتي حنونة، ماما تسلمي عليا وجبت لك حلقومة، واش تزيدي؟ لا لا ما نزيدش. أداك أقول إيه بس حسبي الله. ما خش نطيحو. جابتي يدير يوجعوا. ماما سكتيها. بصح واش دخلك انت؟ parce que صغيرة هذه، هذه كبيرة بزاف، ما درت لنا كاع ال potager، يعني قلت لها لماما قبل ما نبدلها. يا يما يما. شدي ماما هذا حطيت لها. واش خنجقت بدلت قصعه قد ناك شدت لنا بها كاع ال potager، ما قدرتش وين نخدم هنايا. شحال تخدمي انت؟ راح ن préparer حبات باش ناكل. préparer ديري زبدة ولا سمي راجل اختك، سلمي عليها، ما كاينش احترام zéro، اش فيه عليها؟ لا لا، الاحترام واجب وضروري وضروري وضروري. تبهدوني قدام راجل، تحشموش دير. لا لا احنا نحشمو، لا لا احنا نحشمو، جايتنا للديار ناع ال poupée. روحي روحي هذيك العرف جيران السكتي. خلينا داوي تفكر. دير هذا قدام الراجل. جيران. خليتو قدام قريب، نحيتو ما تحشموش، نحيتو الناس تاعو. اصبروا نوريكم البنات واش ربحت cadeau، ربحت جائزة. صاحبتي ساره قلنا خلعتها ليكو ليكو زغرتولي، شوفوا واش ربحت، ربحت لويزا، ربحت ميدايا وتريكو ثاني جبتو souvenir. زغرتولي زعما تفرحي اختك ربحت tournoi. والله غير نفرح لك، على بالي بلي نفرح لك. فرحي زيدي، فرحي زيدي شوية زيدي. صحيح صحيح. لويزا نسرقها، صبر لويزا نسرقها. وش قالت؟ وش قالت؟ لا لا تسرقي قلت لهم لويزتي. لا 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 لا. انا شمعتها درتها في cadre، صبري يسقم لك هذا انتيا، درتها في cadre شمعتها قلت نسرقها لك. سمعي عندي لك صح تلعبي بال عندي شفت تلعبي بالحاره بالغضب قلت لك سوسو والله غير لعبت نحي طاقة كاع السلبية. شفتك شفتك. طحت تمرخت تجرحت les genoux تاعي دوك لازم نبدي. المهم نربح. المهم نربح من لويزا طبلونا. شوفي في ال primaire كنت تطبقي les doubles bancs بعد دراري. تسمع ماما استدعاءات كل سمانه، ماما كرهت كانت تقول منك. بابا الله يرحمه كانت تقول دي انت بنتك وراك. دي انت بنتك، انا والله ما نروح انا ما للبنت. نمشيش نقابل les profs والمديرين. بالكومبا يفطر قسما بالله يروح يدخلها باش ياكل. شيطتيهم. انا بصح كنت نقرا مليح، كنت بصح ماما ماشي كنت الاولى في المدرسة. كنتي الاولى بصح كنتي ميزيريا مرمتيني. المهم كنت الاولى، كنت نقرا مليح وشاطره. كي تكوني شاطرة وقبيحه مليح. آه، كي تكوني عندها. قبيحة وماشي شاطرة وبهلوله وما تعرفيش صحتك، هذيك الواعره، قباحه هذيك تاع باطل، هذيك اللي ما درنا والو. بصح تكون قباحه في بلاصتها، في محلها، في الاعراب، مليحة. هاي اللي كانت تقراو من الاوائل وما ديرش القباحه. هذه تجي. كما شفتوا خاوتي في هذا الفيديو التبهليل تاع مايا رجيل، لكن الام نتاعها شكرت اختها، قالت لها العقل ما كانش كنت انسان عاقل ويكون رزين في الدنيا هذه، القباحه ما تجيب حتى حاجة، تجيب غير المصائب. يبعدهم علينا وعليكم خاوتي حباباتي.